السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم جميعا وين ما كنتوا، ان شاء الله تكونوا كل لاباس. اليوم كالعادة باش نعدي وقت مع بعضنا وان شاء الله يكون خفيف على قلوبكم. هنا واش خممت باش نعمل عشاية. باش نعمل حاجة فيسع فيسع، باش نعمل خبزات صغار تاع مطلوع، ما همش خبزات كبار اما يكونوا صغار. والوصفة هذه سهلة خلا اي واحد يقدر يعملها. هنا واش عندي؟ هنا عندي مغرف تاع خميره، هنا مغرف تاع خميره تاع ماكله. عندي هنا كاس تاع حليب تقريبا 150 ملي، بسم الله، ويكون دافي. هنا عندي زوز مغارف تاع قهوه ماهمش معبيين تاع سكر، بسم الله. هذا اسهل مطلوع. هنا نخلط. هنا واش عندي؟ عندي هنا كيلة تاع سميدك الرطب خلاص، له متوسط اما الرطب خلاص، ها كيما تشوفوا فيه كيلة هنا، بسم الله. وهنا الوصفة هذه ما تتعجنش خلاص هكذا بالمغرف تاع الحطب. هنا لازم نخليها مبلوله شويه، سايبه شويه، نزيد لها الماء. نزيد هنا 150 ملي تاع ماء، ثم هنا حطيت 300 ملي تاع ماء. لازم تجينا هك نخلط كم بالمغرف تاع الحطب. الطريقة هذه اللي نعمل فيها هنا كأنك حطيتها في العجانة وإلا تعجني فيها بيديك. كمل هنا نخلط مليح بالمغرف تاع الحطب كما تشوفوا. بعد ما خلطت هنايا نجيب ساشي، مهم بلاستيك تكون نظيفة. انا عندي ساشي برك، ما عنديش كرولو تاع البلاستيك. باش نغطيه هنا ونخليها تقريب نقدر نقولوا نخليوه 10 دقائق. هنا كما قلت لكم حطيت 150 حليب و150 تاع ماء، ونخليوها ترتاح 10 دقائق كما تشوفوا. هنا بعد ما ارتاحت معايا نكملوا الخطوه الاخرى. شوفوا كما تشوفوا هنا طلعت معايا. هنا باش نكمل، اول حاجه نكمل الزيت، بسم الله. نحط هنا كما تشوفوا، بسم الله. تقريبا هنا حطيت 40 ملي تاع زيت. نكمل هنا نحط الملح، بسم الله. هذه تقريبا مغرف تاع قهوه مش معبيه ممسوحه، وهذه الثانيه كيف كيف ممسوحه مغرف تاع قهوه. وهنا ما نخافوش تجينا مالحه ولا ناقصه ملح، خاطر حطينا السكر. كما تعرفوا السكر يعدلك معناها الخبز تاعك. نخلط هنا كما تشوفوا. هنا بدات تطلع معايا. نخلط هنا
ونزيد هنا الفرينه بشويه بشويه. هنا الفرينه ما نقدرش نقول قديه خاطر انت ولا الفرينه تاعك. المهم كي تتلم العجينه معاك تقدر تحبسي. بسم الله. هنا نحط بشويه بشويه ونحرك بالمغرف تاع الحطب، ما نحطوش يدينا خلاص. كي نعملوا الخطوه هذه كأننا قاعدين نعجنوا فيها كما قلت لكم في العجانه، والا نعجنوا فيها بيدينا الطريقه هذه. نزيد هنا بشويه بشويه، نكمل كما تشوفوني هنا. نزيد الفرينه بشويه بشويه ونحرك. نكمل معاكم هنا. بسم الله. حتى كي تعملوا الطريقه هذه تحسوا كأن العجينه بدات ترطب معاكم. هذا اسهل مطلوع. مطلوع تقريبا خواتاتي في المغرب يقولوا له بطبوط. نصور هو نفس معناها الوصفه تاعنا احنا المطلوع، غير هما يقولوا له بطبوط. نحيي خواتاتي كل مغاربه وخوياني تانا ما ننساهمش، اللي دائما يكتبوا لي كلام كي العسل. هنا قربت تتلم معانا، نكمل هك. هنا كي نحس انها بدات تتلم معايا، بدات تتقال المغرف في يدي، نبدا نلم بيدي، ما نعجنش. هنا قاعده نلم برك كما تشوفوا، نلم برك. بسم الله. هنا تقريبا بدات لي 500 غرام تاع فرينه كما تشوفوا. هنا بدات تتلم. زيد هنا. بسم الله. كما تشوفوا هنا انا العجينه تلمت معايا. دات لي نص كيلو قد هنا انا مانيش باش نخليها ترتاح، باش نشكلها طول فوق السيرفيات تاعي ونغطيها ونخليها تخمر. هاكم معايا كما تشوفوا هنا انا شكلتهم. انت تحبي تكبري فيهم والا تصغري فيهم، انت والخبزات اللي تحبي تعمليهم. لا اله الا الله محمد رسول الله. وهنا تقدري تعملي فيها سينوج، غير انا كاين ما يحبش السينوج كما تشوفوا هنا. وهنا ماذا بينا لا نرقوهم ولا نخليهم خشان كما تشوفوا هنا. هاوينو خاطر مازالوا يزيدوا يطلعوا. هنا باش نغطيهم ونخليهم تقريبا 10 دقائق نحطهم يطيبوا. كما تشوفوا هنا الخبزات تاعنا خليتهم يرتاحوا او بداو يطلعوا. كما تشوفوا انا حاطه الطاجين تاعي يسخن، نخليه يسخن على النار قاويه. كي نحط الخبزات تاعي نقص عليه نار متوسطه. هنا نبدا بالخبزه الاولى. بسم الله. شوفوا هنا كما تشوفوا هنا انا ما نمسهاش حتى نشوفها بدات تتنفخ من هنا من الفوق، من بعد باش نقلبها باش كتجيني خفيفه من الداخل
وهنا طاجين كما هبط ديجا فيديو، عملت بالطاجين تاع الفطير كيف حركته بالزيت قداش من مره باش هكا الطاجين كي تعملي الطريقه هذيك اللي عملتها في الطاجين تاع الفطير ما عادش يلصق لك، خلاص تحطي فيه اي حاجه ما تلصقش وما يتعبكش كي تعودي تقلبي في الحاجه. تشوفوا هنا كما تشوفوا هنا هاوينهم الخبزات تاعنا. هنا انا دهنتهم بطرف زبده من فوق، شوفوا هنا كيف يجيو خفاف خلاص. وكما شفتوا الوصفه سهله خلاص، ولكن حبتهم يجيو من الداخل فارغين ومنفوخين اكتر. تزيدي الخميره تاع الكاطو، خميره كيميائيه مع الخميره تاع الخبز يجيوك من داخل فارغين وترقيهم اكتر. اما انا ما حبيتهمش يجوني فارغين، انا حبيتهم مطاليع صغار. هذه الوصفه تاعنا اليوم. ان شاء الله ما كنتش ثقيله عليكم، وان شاء الله تجربوها كيفي انا وتعجبكم. وهذا اسهل مطلوع واخف مطلوع، وفيديو جاي باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.